من بين الاسباب اللي كيخلوني نبارطاجي معكم تيمو هو انني ما كنبغيش نحتكر المعلومة وكنبغي الناس كاملين يستافدوا. لذلك تيمو كيبقى هو الاختيار الافضل اللي تشري منه حاليا، لانه غيخليك توفر في جيبك وغتلقى المنتجات كلها مخفضه. بالاضافة لهذا عنده بزاف العروض اللي كيوصل فيها التخفيض 30% او 60% او 70%. توكلت على الله وخديت بزاف المنتجات باش نجرب بدالكم وباش ناكد لكم المعلومة بانها معلومة حقيقيه، ما كاين لا نصب ولا احتيال. غنعطيك ثلاثة الكودات اللي غيخليوك تستافد من تيمو. الكود الاول اللي هو كود الهدايا، اللي غادي يخليك اما تستافد من ثلاثة الهدايا او ستة الهدايا او 10 الهدايا. الكود الثاني اللي غادي يخليك تستافد من تخفيض ديال 30%. اما بالنسبة للكود الثالث اللي غادي يخليك تستافد من 60% حتى 70% على بعض المنتجات. كيف ما كتشوفوا، هذا اخر منتج اللي شريت من تيمو واللي شاركت معكم في واحد المراجعة خفيفة في واحد الفيديو، اللي هو Redmi Note 14 Pro. خديته بواحد الثمن خيالي، تقريبا نص الثمن. وكل واحد شحال غادي يطلعوا ليه، كاين اللي غادي يطلعوا ليه تخفيض ديال 30%، كاين اللي غادي يطلعوا ليه تخفيض ديال 60%، كاين اللي غادي يعطوه ليه ك cadeau. المهم، باش تستافد من هاد العروض كاملة وتستافد من هاد الكودات اللي عطيتك، لابد خاصك تدخلهم في خانه البحث. ولكن كاين واحد الشرط اللي خاصو يتوفر فيك، هو شرط اساسي باش تستافد من التخفيضات ديال تيمو. الشرط وهو تكون اول مرة شريتي من تيمو فقط. هذا هو الشرط اللي كيطلبو تيمو باش يعطيك هدايا او يعطيك تخفيضات اللي كتوصل حتى ل 90%. تهلاو ليا في راسكم.